طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، الطبيب اللي معايا، الطبيب اللي دار لي العمليه، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في عملية ديال التجميل، حتى من عزيز، كلشي الناس اللي كانوا قرابين ليا طلبت منهم مسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه ما يمكنش ليا انا نخلق من غير خلق الله. والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك، الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو بنت، قالت لها اش كتصور؟ قالت لها كتصور صوفيا طالون. هاد المغربيات كيحطوني الناس، كيبقاو يعايروا بينا بلادنا. شحال من مرة كندخل الفيسبوك تنلقى الناس برانيين، دول ما نحسبهمش، تيقولوا وانتم عندكم طالوني. يعني وليت انايا مسبة لبلادي، وانا بلادي خط احمر. فقررت انني نتراجع ونحيد داكشي كامل. الحمد لله ما ناقصني حتى شي خير وما فيه حتى شي عيب. Allez نوفل. وما فيه حتى شي عيب. شي واحد يحلل راسو هو الاول وينقي راسو الا كان حلال. فما يمكنش انايا مغير خلق الله ونقول للناس اللي متدينين اجيو ديروا عندي. فراسي نغير انا راسي هو الاول. فاكيد دابا ملي غيرت راسي، شوفوا اول حاجة غتشوفوها، 6 سنين وانا معاه، هاد السيد 6 سنين وانا معاه، اول مرة غيوقف حدايا، صح ولا لا؟ لا، علاش في الاول ما كنتيش توقف؟ ليش اول شيء ما كنت توقف جنبي؟ لانه ما بشرفك، اقولها انا ما بشرفك، لا حسنكم نقولها لكم نيشان، لا. دائما انه يوم من الايام راح يرجع. والله انا عندي كنا ثقة الله دائما يستر. انه يوم من الايام راح يرجع. حسنكم اخوتي ما كنشرفوش. دابا هاد السيد كيفاش غيقدم لي لمراتو؟ كيفاش غيقدم لي لعائلته؟